بالله قبل ما ننسى على الكوره، انا تفرجت في ال polémique اللي صار. موضوع انا نحب نحكي فيه خاطر انا نحب الترجي، نحب الترجي. زيد ورطني. لا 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 ولا لا، شوف، لا ولا لا، شوف، البلاد ما تتحملش اللي صار بكل صراحه. انا كي قلت عام 2004 نحب جمعيتي اللي هي ترجي، ما قلتش الترجي، قلت نحب جمعيتي وما نكره حد. توا في اي بلاتو نتاع كورة يقول له والله انا نحب جمعيتي، وانا اللي قلت الكلمة ذيك، لكن قلتها بحب وبوعي. شنو قلتها؟ وين قلتها؟ كيفاش قلتها؟ وقتها في اللجنة الاولمبية في مناهضه العنف في الملاعب، وجات وقتها وتلمت اللجنة الاولمبية والجامعة وتسكي مشرف على ال sport والوزارة وقت الشباب والرياضه، تقالت كلمة خذوها بعين الاعتبار، وتقالت في اللي ولات slogan لل virage في تونس. نحب نقول راهو في الاخر راهو ما يلنا كان بعضنا. تقول لي انا نربح الافريقي لهنا، نشيخوا على بعضنا هنا في تونس، OK، في القهوه، في الكرهبه، في الدار، لكن فنان و personnage public وتقول هكاكا، مع كل حبي واحترامي لصديقنا واخونا، انا عمري ما تقابلت معاه، انا صاحب خوه معز، لكن بكل صراحه. تحكي على منير؟ على منير. باش نقول لك بكل حب منير، ونعرف عندك عائلة كما انا، ما نحبش شكون يقول لي كلمة خايبه، لكن انت ظهرت بكل، سامحني في الكلمه، ظهرت زلاط، ظهرت زلاط، على خاطر انت تجي في زميلك راه. زميلي يظهر زلاط، منير ظهر زلاط، خاطر اللي عملوا c'est grave. وانا نحب نقول حاجه، كي ما تعرفش في الكورة لا يعرف لا في الكورة لا في الضمار، خاطر كان جا ضامر كانت تتعدى bien reçue الحكاية تتقبل، اما تمست وطولها. وانا نعرف حتى اللي في المونتاج ما عنده علاقة بالكورة نتاعكم، انا نعرف في الكواليس الترودي، وكان تقول له اعطيني ثلاثة، والله انا راني نعرف وعندي عليه فكرة. ترودي زاد راهو مهبول فن اكاهو، في موقف. خليك في الزياره، خليك في الحضره، حتى في الضمار لا. والله بكل حب اقسم بالله انا نقول مهبولك علاش، والله يا منير اقسم بالله بكل حب انا تقلقت. صارت فنانين خرجوا تكلموا وعملوا فازيات على الكورة وسكتشوات وتعداو، اما شد صحيح وما يعرفش. انا اقسم بالله تعرف شكون بات مش فيه هو، في اللي يحب يعنف ولا حب يعنفه هو. والله لا يحكي لي خوه معز، قال لي يا ولدي كان تقول له سمي لي ثلاثة من اللي ما يعرفش، حب يفدلك ما يعرفش ال virage. في بالك اللي في تونس انا déjà من بلاصتي من واحد، وال pression اللي صارت عليا، ونفهم عباد تغشت، والحقيقة تكبست، تفجعت، خذيت حذري، كلي قعدت كي نحكمش عليك، قعدت نحوس على راحتي في الشارع، ما تعرفش خاطر فما ناس مع الكورة ما يفهم حتى شيء. انا déjà هكا تكبست، خلي منير يلوجوا عليه لتو العباد. منير حسب رايي انا ظهر لي حفر يعيش مع الارانب هرب. انا ما يصيرش راهو، ما يصيرش. لكن ان شاء الله تهدى الامور وان شاء الله ربي. انا عندي مؤاخذة على اللي عملنا رده فعل قوية، وعندك الف حق راهو، خاطر النادي الافريقي تو في الازمة هذه، وان شاء الله ربي وتسلك، خاطر جمهورها بان بالكاشف ما يمنعها كان جمهورها، ما يمنعها حتى حد، حتى حد. شبيكم؟ ماهيش ناقصه البلاد راهو. واللي عملوه انت تقول شبيكم، انا ما نفهمش الكورة، انا نحكي مانيش قاصدها وجات في انت خاطيك، انت حتى انت من زلات حتى يا ودي النقيزه وزرابط وبيس ما عندوش في الكورة. ما نعرفش. ما يعرفش كورة، انا صاحبي ونعرفه، قل لي ما تحكيليش على الكورة.